لما اعلنوا ان برشلونه اتعاقد مع هانز فليك، حد كان متوقع اللي هيحصل ده؟ مش حد كان متوقع النجاحات، عشان النجاحات كده كده كانت هتحصل مع الراجل ده، بس حد كان متوقع ان الراجل هيدير الفرقه وهيدير المرحله ديت بالذات بالطريقه الحلوه دي؟ طب هل حد كان متوقع ان هو لما يجي مش هيحصل صدام ما بينه وما بين الاداره عشان ان الراجل ده عنده طلبات ولازم تتنفذ؟ بالذات ان هو اخر فتره ليه مع بايرن ميونخ حصل مشاكل ما بينه وما بين حسن صالح حميدتش عشان كان الراجل ليه طلبات وليه صفقاته ما اتنفذتش. وتيجي هنا كلمه صاحب الكتالوني كان قال لي كلمه حلوه جدا لما انا بقول له ان انا شايف ان هانز فليك كده احسن مدرب موجود في العالم حاليا، وبقول له عشان اللي بيعمله مع برشلونه وشويه العيال اللي هو بيعملهم دول وهيخليهم يحتلوا اوروبا. بيقول للراجل ده حابب المجموعه ديت من اللعيبه، المجموعه دي بالذات. وانا احب ازود عليه ان الراجل غير ان هو حابب المجموعه ديت من اللعيبه بالذات، هو حابب الظروف اللي هو فيها كلها، حابب كل حاجه بتحصل في برشلونه. والظروف بقى قول وما تعدش، من اداره مش معاها فلوس ومفيش صفقات، وانت يا دوبك عندك 11 لاعب تعرف تجمعهم بس عشان تعمل فرقه، ولو حصل عندك اصابات مش هتلاقي عمق للفرقه، وما اقدرش اوعدك ان انا هنجدك واعمل لك صفقات وهجيب لك لعيبه. ومع كل ده ما شفناش الراجل عمل مشكله واحده بس، ولا طلع بتصريح واحد ان هو بيعمل صدام ما بينه وما بين الاداره.